من ساعة ما وعينا على الدنيا احنا عايشين وسط مؤامرات غريبة. الهبوط على القمر تمثيلية، جون كينيدي اتقتل بمؤامرة سرية بين المافيا والمخابرات، واللقاحات والفاكسينز دي كلها مشروعات عالمية للسيطرة على عقول البشر. في نفس الوقت نيجي بعد سنين ونكتشف ان كل المؤامرات دي كانت حقيقية، حصل تجارب على مرضى من غير ما يعرفوا، في مشروعات سرية لغسيل المخ. وفي وسط الهري ده كله انت فين؟ اتفرج على فيديوهات المؤامرة عشان تقعد تضحك وتتريق، ولا عشان حاسس ان في حاجة مش مظبوطة بس مش عارف يمسكها منين؟ انا النهارده مش جاي اقول لك ان كل نظريات المؤامرة دي كده ولا ان كلها حقيقية، انا عايز بس افهمك ان ليه دماغك بيعشق النوع ده من القصص، وازاي التاريخ نفسه خلى الموضوع ده معقد اكتر مما انت تتخيل. اكتر حاجة سهلة بنقولها لاي حد مقتنع بنظرية المؤامرة نقول له بطل هبل، بس لما نيجي نبص في التاريخ هنلاقي ان في ناس مثقفة ومتعلمة هي كتبت كتب عن اغتيال كينيدي ورفضت تصدق ان في شخص واحد هو سبب كل ده، وفي علماء وكتاب كبار جدا كانوا مقتنعين ان الهبوط على القمر كذبة. والاغرب من كده ان في نظريات مؤامرة فعلا كان الناس بتتريق عليها زمان طلعت حقيقية، زي ان من كام سنة كان في تجربة اتعملت على مئات الناس من ذوات البشرة السوداء اتسابوا في مرض معين من غير علاج لعشرات السنين، وكانوا بيدوهم ادوية وبيهمهم انهم بياخدوا دواء عشان بس يشوفوا تطور المرض. والموضوع ده اتفضح في السبعينات ان الكذبة دي كانت فعلا حقيقية. وزي مشروع MK Ultra اللي بتقول ان CIA استخدمت مخدرات وادوية معينة عشان تسيطر على عقول البشر. فالموضوع مش بس ان في ناس جاهلة بتصدق الكلام ده، الموضوع ان التاريخ نفسه بيقول لك ان خلي بالك حاجات كتير الناس قالت عليها حصلت. يعني عندك مثلا في قصة اغتيال جون كينيدي الحكاية اللي اتقالت ان في واحد اسمه هارفي اوزوالد طلع فوق السطح بس الحدث كان ضخم جدا لان الرئيس محبوب، كان في حرب بارده، كان في توتر سياسي، فالعقل البشري مش هيتصور ان في كارثه بالحجم ده تكون مجرد صدفه او بسبب شخص واحد. عشان كده ظهرت مئات النظريات زي CIA والمافيا والروس ونائب الرئيس نفسه كمان ما سلمش من المؤامرات. فكل نظريه بتحاول تقول لا يا جماعه الموضوع اكبر من كده، مش زي ما احنا متخيلين. ونفس الكلام على موضوع الهبوط على القمر، رحله تاريخيه واول مره بشري يمشي على سطح القمر، وفي ناس شافت الصوره وشفنا لايف مباشر، لكن في ناس شافت الصور ولقت ان العالم بيرفرف ومفيش نجوم في السماء، قالت مستحيل اكيد كل ده حصل في استوديو. فدماغك تعمل حاجه بسيطه يا معلم، كل ما كان الحدث ضخم كل ما كان التفسير بتاعه لازم يكون ضخم. لو التفسير الحقيقي كان بسيط اكتر من اللازم فهيسيب فراغ، والفراغ ده هيبتدي يتملي بنظريات المؤامره. اللي معقد الموضوع اكتر ان فعلا في نظريات كتير اتقالت والناس كانت بتكذبها والنظريات دي طلعت حقيقيه. يعني عندك تجربه توسكي من سنه 1932 لحد 1972 كان في مئات من الاشخاص عندهم مرض معين، الحكومه وعدتهم بعلاج مجاني، بس في الحقيقه انها كانت بتديهم علاج فيك وتسيب المرض يشتغل جوه جسمهم عشان بس تدرس تاثيره على البشر. وكانت الدنيا ماشيه عادي سليمه ومحدش شم اي خبر، لحد واحده في واحده الصحافه قعدت تنخرب كده لحد ما اكتشف الموضوع. ابتدت ناس كتير بقى تقول اهو المؤامره موجوده، ما احنا شفنا. عندك برنامج MK Ultra، دول كانوا بيجربوا مخدرات زي LSD واساليب تعذيب وغسيل مخ عشان يشوفوا يقدروا يتحكموا في الناس ولا لا. الموضوع ده كان بيتحكي زمان على اساس نظريات مؤامره وقعدات تسليه وكده، لحد ما اكتشفوا ان الموضوع ده حقيقي. فمن وجهه نظر الانسان البسيط لما يجي يسمع نظريه مؤامره هيقول ما هو اللي قبل كده طلع صح، ليه دي كمان ما تطلعش صح؟ تعال بقى نبص للموضوع ده من الناحيه العلميه. في ابحاث كتير بتقول ان الناس بتلجأ لنظريات المؤامره عشان 3 دوافع اساسيه، عشان نفهم وعشان نحس بسيطره وعشان نحس اننا مميزين وجزء من مجموعه معينه. يعني ايمانك بنظريه المؤامره بيقوم على كذا عامل، منهم القلق والاحساس بالعجز واحتياجك للانتماء واحساس انك واعي. يعني لما الدنيا تكون حواليك بايظه، شغل مش ثابت، اقتصاد مهزوز، فالقلق يزيد. لما تحس ان مفيش صوت حقيقي ليك ولا انك تقدر تغير اي حاجه، فالاحساس بالعجز يزيد. فتيجي تبقى تشوف مجموعه كده على الفيسبوك تقول لك احنا اللي فاهمين الحقيقه، هتحب شعور الانتماء ليهم. المعادله دي هي اللي بتحول اي خبر كبير لنظريه مؤامره اقوى. يعني زمان كان عشان نظريه مؤامره تنتشر كان محتاجه كتب ومجلات وجرايد، لكن دلوقتي عندك التيك توك، عندك الريلز، عندك الانستجرام، عندك كل حاجه. في ثواني بس المؤامره هتبقى في كل موبايل. كل المنصات دي مبنيه على حاجه واحده، المحتوى اللي بيحرك مشاعرك ينتشر اكتر، سواء بقى خوف، سواء غضب، سواء صدمه، سواء احساس انك ضحيه، كل ده الخوارزميات بتعشقه. يعني لما تشوف فيديو بيقول لك كل الدنيا دي بتكذب عليك وانا الوحيد اللي هقول لك الحقيقه، فهو حقق شروط اللعبه، شدك، خوفك، وحسسك انك جوه نادي سر، فتلاقي نفسك جوه فقاعه كل اللي حواليك بيشارك نفس النوع من المحتوى، فتفتكر ان معظم الناس شايفه اللي انت شايفه، مع ان بره الفقاعه العالم شغال عادي جدا وانت والباقي فقاعه. طب يجي واحد دلوقتي يقول لي يا حسين طب ما انت بنفسك قلت ان في مؤامرات كانت حقيقيه، يبقى الصح اننا نشك في كل حاجه. هنا يجي الفرق بين الشك وبين الهوس بالمؤامره. الشك الصح بيسأل عن الدليل، يسمع من الطرفين، يكون مستعد يغير رأيه لو ظهر إثبات حقيقي. لكن الهوس بالمؤامرة أي دليل ضده بيبقى معناه إن الناس دي عايزة تخبي حاجة، أي حد يعارضه هيقول لك ده، حتى لو طلع أي مستند رسمي ينفي اللي هو بيقوله هيقول لك نظاف. التاريخ علمنا ان في نظريات مؤامره بتحصل، بس علم النفس بيقول لك ان التفكير في المؤامرات كتير بيخلي الناس تحس بقله سيطره ويقلل احتمال انهم ياخدوا خطوات حقيقيه عشان يحسنوا حياتهم. فلو انت بتحب تسمع عن نظريات المؤامره، وانا عارف انك بتحب، ازاي تستمتع وتفكر من غير ما تغرق في النظريات؟ اول حاجه اسال نفسك مين المستفيد، مش بس في القصه اللي قدامك، مين المستفيد من نشر القصه كمان، مين المستفيد انك تفضل خايف وغاضب وحاسس بالفشل. وافصل بين جمله ممكن تحصل وجمله اكيد حصل. يعني ان حاجه ممكن تحصل مش زي ان حاجه حصل. تاريخ المؤامرات كلها بيقول ان
لان اثبات المؤامره بياخد وقت ومجهود ومستندات وسنين، مش بس فيديو واحد كده طالع يقول لك متشيك وبيقول لك. وقبل ما تتبنى نظريه ابحث عن اقوى نقد ليها، سواء مقالات سواء دراسات حتى ردود الناس العاقله. لو بعد ده كله فانت لسه مقتنع، روح على الخطوه اللي بعدها. اسال نفسك سؤال مهم جدا: هل ايماني بالنظريه دي خلاني انسان احسن، خلاني انسان منتج، خلاني انسان مفيد، ولا خلاني انسان منعزل وقلقان باصص على الجانب الاسود بس؟ لو الاجابه هي اجابتك الثانيه فانت كده نظريه المؤامره كسبتك. فاللي عاوز اقوله لك انك ما تخليش ايمانك بنظريه المؤامره يحولك لانسان شكاك، يخليك شايف كل الناس متآمره ضدك وان انت يا عيني مالكش حيله. لان انت لو فضلت تفكر في كده انت هتفضل مكانك مش هتتقدم. يا ريت لو عندك نظريات مؤامره حابب نتكلم عنها سيبها لنا في الكومنتات. وبس، ده كان فيديو خفيف لذيذ، كان عندي نقص في الافكار. باي باي.